بريتي صحيين، ضروري غادي تكونوا تعرفوهم. واحد المذاق واعر. بسم الله. واو، هادو راه غاليين شوية في الثمن، ولكن ساهلين باش نديروهم. شوف معايا الفيديو. لا الا الطريقة سهلة جدا باش نحضروا هاد البريتي وزوينين بزاف. غادي ناخذوا بنانه وحده زائد شوية ديال الشوفان وكنخلطوهم على هذه الطريقة، ولكن ضروري ما نعجنوهمش مده طويلة حتى نخسروا الخليط. هنا غادي نضيفوا القليل من الشوكولا fondente، وهنا نحاولوا نخلطوهم شوية بشوية، يعني ما نعجنوهمش مده طويلة. واللي بغى يدير كمية كبيرة يذوب لهاد المقادير، هادو زوينين غاليين بزاف وحتى الطريقة ديالهم راه ساهله. انا غادي ندير هاد الفورمة وانتم لكم الاختيار، اللي بغى يدير وحده كبيرة، اللي بغى يديرهم دايرين، لكم الاختيار، كل واحد يعمل الطريقة اللي بغى، يعني باي طريقه غادي تعملوهم غادي يجيو ناجحين ان شاء الله. وغادي نضيف عليهم واحد شوية ديال الكوك، وانتم لكم الاختيار، اللي عنده يضيفو اللي ما عندوش ما يضيفوش. غادي نسخنوا الفران على درجه 180 درجه وغادي نطيبوهم 15 دقيقة. جاو واعرين. شوف معايا واحد المذاق خطير جدا، وفي نفس الوقت كتحس راسك خفيف. تقدروا نديهم حتى الوليدات معاهم المدرسة وحتى الناس اللي خدامين. المهم جربوهم وخلنا الاراء ديالكم تحت الفيديو. السلام عليكم.